كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وباحسن الاحوال يا رب، ونتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. شكرا لكم بزاف على التعليقات ديالكم وعلى ال partage وعلى المتابعه، شكرا لكم من القلب. اليوم ان شاء الله غادي نصايبوا لكم واحد الوجبة واعرة وتعجبكم، وهذا الفيديو هذا غيستحق 2000 مشاهده و1000 like وال partage. المهم كلشي غيتابع هذا الفيديو وغيعجبكم هذه الاكلة اللي غنصايب لكم وغتبقى تصيبوها ديما. المهم ما نطولش عليكم بزاف، واحد like ومتابعه، خلينا نبداو. وهي غندير واحد شوية ديال الزيت الرومية، غير شوية صافي، واحد شوية، واحد 10 دراهم ديال الكفتة معطره. بسم الله. حيت هي اصلا فيها الشحمه، فيها ليدا، ما كنديرش الزيت بزاف، واحد شوية صافي. كنخليو الكفتة تطيب مزيان. المهم الكفتة حتى تطيب مزيان. المهم حاولوا ما تخليوهاش مجموعة باش تطيب مزيان لكم من الوسط، حاولوا تفرتوها مزيان الكفتة. بغيتو ديروها ديال la dinde، بغيتو ديروها ديال البكري، المهم كتجي هي اي حاجة صايبتوها كتجي زوينة صراحة الله، كتجي اي حاجة درتها زوينة كتجي. المهم نخليو هاد الكفتة طيب مزيان ونرجع لكم عاوتاني. كي كتشوفوا كيما بعد ما طابت لنا الكفتة مزيان، كنزيد عليها واحد الحبة ديال البصله، كتشوفوا الحمراء ولا البيضاء، تكون مقطعه طريفات صغار. بسم الله. نحرك داكشي مزيان مع البصله. كنخلطوا البصله مع الكفتة مزيان باش طيب، تعطي داك اللون ديالها. مزيان ونزيد عليها واحد شوية ديال الربيع البر. بسم الله. هكا تا الربيع يكون مقطع مزيان. نخلطو داكشي مزيان. ضروري البصله هذا مع الكفتة مزيان والربيع باش نزيدو العطريه. المهم اول حاجة غادي نديرو وهو البزار واحد شوية. بسم الله. شوية ديال السكينجبير، واحد شوية ديال التحميره، يعني ديال القرعة كتعكس بعض المرات باش شوية ديال التحميره، شوية بحال هكا صافي. صافي نحركو داكشي مزيان عاوتاني العطريه مزيان. المهم تخلطوا داكشي مزيان، العناصر مزيان. المهم دابا غادي نخليه واحد شوية على ما تخلط العطريه مع البصله والربيع والكفته، والبصله تاهي تشد راسها مزيان، وغادي ندوزو للمرحلة الثانيه. بقاو معنا. كتشوفوا ملي طاب داكشي مزيان، البصله والكفته، غادي نزيدو السبانخ. المهم دابا غنخليو السبانخ مع الكفتة وداكشي يطيب مزيان، وعاوتاني ونرجع لكم. دابا خليو داكشي كي قلت لكم يطيب. دابا غادي نحتاجو ورقة ديال طاكوس، غادي نحتاجو واحد 3 نشدوهم بحال هكا، غادي نتنيوهم بحال هكاياتي، نجيبو الموس ونقطعو في وسط النص هكاياتي بحال هكا هكا. غنخليهم هناياتي، هادو هما باش غنعمرو هاد الحشوه هادي اللي غنصايبو دابا ياتي. بقاو معانا. المهم الخوت، هانتوما كي كتشوفوا الحشوه ديالنا اللي غادي نصايبو بها هي طابت. هانتوما شوفوا داكشي كي جا تبارك الله، يا سلام. خليو واحد شوية تبرد باش ما تقطعش لينا الورقة، واحد شوية تبرد. المهم كي كتشفتوا كي وريتكم في الاول، هذا هو العجينة اللي غنصايبو بها، قطعنا بحال هكاياتي. وغادي نحتاجو الفرماج الاحمر واحد 10 دراهم صافي. والمقله اللي كنت صايبت فيها خليتها تسخن باش غادي نحتاجها مرة اخرى باش غنصايب فيها هادشي. المهم غير هاد العمارة تبرد لي شوية باش غادي نوريكم الطريقة كيفاش تصايبوها. كما قلت لكم هذه هي دابا الحشوه بردات ليا، غنبقى دابا واحد شوية بحال هكا شوية. شوية ديال الفرماج بحال هكا جاتي. نبدا نجمع، ولكن غير بشوية باش ما تقطعش لكم العجينة. بحال هكا وحنا كندورو هانتوما كي كتجي من هنا، حيت هاد البلاصة هادي واخا تشوفها راه بقات محلولة راه غتجمع. المهم هاكا كيجي هكا، غادي نصايبوهم كاملين بحال هكاياتي. المهم غنصايبوهم بحال هكا ونوريكم كيجي. المهم الخوت هانتوما كي كتشوفوا انا قديت داكشي. هانتوما شوفوا تبارك الله كي جا داكشي، يا سلام معمر. كي كتشوفوا هاد الخويات هادو راه غيتسدوا مع غنديرهم في المقله، ما يبقاش داك البلايص محلولين تما. المهم غنديرهم في المقيله اللي طيبت فيها قبيلة، غادي نديرهم ونحطهم غادي يتحمروا مزيان ونوريكم داكشي كي غيجي تبارك الله زوين. وهانتوما شوفوا تبارك الله داكشي يا سلام. المهم الخوت دابا غنهزو وحده وحده غنحطها في المقيله بحال هكا، وتكون البوطه مهيله باش داكشي يتحمر غير بشوية عليه باش ما يتحرقش ليكم، غير بشوية باش ما يتحرقش ليكم داكشي ويطيب مزيان هكا. ما تكثروش في المقله بزاف باش ما يخسرش لكم، بشوية بشوية ديروا داكشي باش يتلصق لكم داكشي وما يتحرقش صافي. كندير دابا غندير غير 4. المهم غير يطيبوا مزيان، عاوتاني نقلبوهم لجهة اخرى غير باش تشد ديك البلاصة اللي كتبقى محلولة باش كتكون ثانية باش ما تحلش ليا صافي. كنخليو دابا يتحمر مزيان، وراه غادي نقلبو على جهة اخرى وغادي نحطو عاوتاني لجهة اخرى ونحطو في الطبسيل. داكشي طاب وداكشي اللي وعدتكم به راه جا داكشي تبارك الله يا سلام، مقرمش. ومع واحد الفريت. راه شنقول لكم، عشاء معتبر وداك الشيء خفيف فيه الصبانيخ. يعني داك الشيء شنقول لكم، راه داك الشيء راه ما لقيت ما نقول، صراحة الله ما لقيت ما نقول. المهم غنوريكم داك الشيء كي جا تبارك الله، وانتم قولوا لي في التعليقات ديالكم. داك الشيء تبارك الله كي كتشوفوا مقرمش. ها انتم نحيد لكم الطبسي ديال الفريت باش تشوفوا داك الشيء كي جا تبارك الله. ها انتم شوف داك الشيء محمر، داك الشيء ناضي تبارك الله زوين. وضروري غندوقو وغنقول لكم داك الشيء كي جا. داك الشيء ضروري غادي ندوقو، ضروري مرحلة ديال التذوق ضروري منها. كتشوفوا داك الشيء حمرت الجنيبات هما، راه داك الشيء يا سلام، وعليهم واحد الطبسي ديال الفريت، داك الشيء ناضي. المهم دابا غناخذو هادشي ونمشيو نتعشاو وندوقو داكشي ونقول لكم كي جا داكشي. المهم الخوت غادي ندوزو دابا المرحلة ديال التذوق باش نشوفو داكشي واش جا ناضي او لا ماشي ناضي. نبداو على بركة الله. ها انتم كي كتشوفو تبارك الله كيجي بحال طاكوس. ها انتم شوف، واحد شوية ديال مايونيز وندوقو. بسم الله. صراحة داكشي واعر. حتى خوتي ما فيها الصبانيخ عطات واحد البنه. راه شنقول لكم، راه ما لقيت ما نقول، تبارك الله واعر. هانتوما كيجي مع مايونيز داخل داكشي. سوبر. يا سلام. كنصح اي واحد شاف الفيديو ديروا بحالها في الدار، والله الا واعرة وساهله وداك الشيء يا سلام. ها كيذوق المهم الخوت، الفيديو ديالنا هنا كيسالي، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساوناش واحد لايك ومتابعة، ودائما دائما كنقول لكم السلام عليكم.